خالد. سالم، حمزة، كيف حالكما؟ خالد. سالم، حمزة، كيف حالكما؟ خالد، سالم، همزة، كيف حالكما؟ كيف حالكما؟ كيف حالكما؟ الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. ما رأيك أن تشارك معنا في الفريق؟ ما رأيك أن تشارك معنا في الفريق؟ ما رأيك أن تشارك معنا في الفريق؟ ما رأيك ما رأيك أن تشارك معنا في الفريق؟ ما رأيك أن تشارك معنا في الفريق؟ من أنا؟ من أنا؟ من أنا؟ من أنا؟ من أنا؟ أنت تعلم يا سالم. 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 أنا لا أجيد لعب كرة القدم. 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 لا عليك. لا عليك. لا عليك. لا عليك. لا عليك. لا عليك. سأضع اسمك في الفريق. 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 لا أفهم ما تقول. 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 سآخذ مكان من؟ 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 تعال معي. تعال معي. تعال معي. تعال معي. تعال معي. أي وسأدلك على الطريقة. أي وسأدلك على الطريقة. وسأدلك على الطريقة. وسأدلك على الطريقة. أي وسأدلك على الطريقة. أهلا حمزة. السلام عليكم. أهلا حمزة. السلام عليكم. أهلا همزة. أهلا حمزة. وعليكم السلام. لم تقولها هكذا؟ وعليكم السلام. لم تقولها هكذا؟ لم تقولها هكذا؟ لم تقولها هكذا؟ وعليكم السلام. لم تقولها هكذا؟ خالد. سالم،
حمزة، كيف حالكما؟ الحمد لله. ما رأيك أن تشارك معنا في الفريق؟ من؟ أنا؟ أنت تعلم يا سالم، أنا لا أجيد لعب كرة القدم. لا عليك، سأضع اسمك في الفريق. لا أفهم ما تقول. سآخذ مكان من؟ تعال معي وسأدلك على الطريقة. أهلاً حمزة. وعليكم السلام. لم تقولها هكذا؟